السلام عليكم l'équipe. كاين واحد المثل خوتي يقول لك المذبوحه تضحك على المسلوخه. بسم الله الرحمن الرحيم. اي شد روحك مليح. هذا اللي راه صاري بين الجزائريين والمغاربه، وما راناش نقولوا كاع bien sûr. بعد ما شفنا وسمعنا القرار تاع ملك المغرب، قال لك باللي شعيرة الأضحية منحها بموجب قانون. كاين بعض الجزائريين، bien sûr ما راناش نقولوا كاع وشكون هاد الجزائريين، هما التافهين وصغار العقول، قعدوا يزعقوا ويطنزوا على المغاربه. قال لك زعما ما غاديش يعيدوا وحنا غادي نديروا الشوايه عند الحدود، وهذيك الهضره الخاويه تاعهم كيما هما خاويين. بغيت نقول لكم باللي ملك المغرب حقيقة منع أضحية العيد بموجب قانوني، وحنايا راهم مانعين علينا تاني أضحية العيد بطريقة غير مباشرة. علاه مشي نص الجزائريين العام اللي فات والعام اللي فات وهذا العام ما راهمش يعيدوا؟ parce que الخروف التالي راه يدير 10 مليون، ومعدل الاجر تاع الجزائريين يتراوح ما بين 3 ملايين و800، 4 ملايين، maximum 5 ملايين. اغلبيتهم اللي يخدموا في الوظيفه العمومي والاداره والاجهزه الامنيه، بلا ما نحكوا على هادوك اللي ما يخدموش، بلا ما نحكوا على هادوك اللي يخلصوا تحت من 2 ملايين، les agents sécurité وكاع. ما تخلوش الناس تتلاعب لكم بعقولاتكم، واللي يجي يشكل عليكم ويقعد يقيدي فيكم كيما الحمير. الجزائري تاني ما راش يعيد، والجزائري ما راش ياكل اللحم. الجزائري ولا ما على باليش انايا الكبده تاع الدجاج يخلصها ب100,000، 120 حتى 150، كاينه ولا ما كانش. تسمى ما تلعبهاش قافز وتقعد تطنز على الناس، parce que حنايا مسلمين وحنا شعب واحد ومغاربه خوتنا، وحنايا اللي حاكميننا تاني ناس ظلام. هذه حقيقة. أنا كجزائري نرهب أموراتي، أنا كجزائري نهضر على الانشغالات تاوعي والمطالب تاوعي ونسعى جاهدا باش نحسن حياتي. مشي أنا داني الواد ونقول محلاها عومة. نلهب أموراتي ونركز على حياتي، أما الناس ربي معاهم وربي يعينهم، وهما تاني يهضروا على رواحهم. هذه هي اللي بغيت نوصلها لكم. الله يصفي القلوب، هذا اللي نقولوه، ولا يعطيكم شي هذا العقل، مشي اللي يجي يقيديكم كيما يبغي هو.